وليد الصندلي معكم من بوزلفة، تاجر في الفلاحة. نحب نحكيو باختصار على القطاع نتاع الغلال. بالنسبة للشنوة اللي نشوفوا فيها كلها مجلدة وراي فزت، ونحبوا من الدولة معناها نطلبوا من الدولة باش تعاوننا معناها وتسيب لنا المسالك نتاع العباد معناها اللي تجي تقضي في الغلة، معناها تسيب لها الكياسات ما تعطلهمش معناها خطايا ويشدوا فيهم يعملوا في الخطايا على البرتقال ويشوفوا لنا حل برجولية على في القطاع هذاك، خاطر القطاع مهمش ماهوش منظم جملة خويا. تشوف بالنسبة للسلاح هذه نلوحوا فيها كل يوم نلوحوا يا خويا، اللي نلوحوا فيه اكثر معناها من اللي نبيعوا فيه. هاك تشوف من هنا، اجي نوريك معناها من هنا صح، اجي اخويا هي من هنا، شوف هذه يا خويا ريتها من هنا، اغزر الخماج صاحبي، هذاك كله خماج. هذه سلاح عندها خويا 10 ايام وجمعه كاملة فهمني ولا تقعد لهنا مطيشه وما يجي يهزها حتى عابد، معناها صارت هي كارثة طبيعية من عند ربي سبحانه. ونطلبوا زاده من الفلاحة يا خويا، هما معذورين والتاجر زاده معذور، نطلبوا من الفلاحة باش تجبرنا تريف يا خويا. وقت تشوف وهذه كارثة عامة يا خويا. انا حياة عمري نخدم في الكياس هذايا، عمري معناها لا ريت سوق كيما كايا، عمري لا ريت شنو صار فيها كيما السنة. هاك تشوف يا خويا. يا خويا نطلب من الحكومة والدولة يا خويا برجولية يشوفوا لنا حل ويسيبوا لنا الناس، يسيبوا هذيك بابور نتاع البلاد معناها يهزوا يوصلوا معناها في الغلة الكياسات هذوكم يعطلوهم، يعطل فيهم الحاكم يقول لهم ممنوع ونحبوا على الفاتورات نحبوا على درا شنو، واحنا لهنا رانا نخدموا معناها اعتبارا نجيب في سلعه من تحت عود بناش نبيعها لهنا يا خويا كي ما يجينيش هو وفلاح. انا من بوزلفه خويا التاجر معناها فهمت، كي ما يجينيش هاك التاجر هذاك معناها اللي يشري من عندي السلعة معناها انا مش نهزها السلعة هذه، ما باش نلوحها يا خويا. شوفوا لنا حل يا خويا، نطلب من الدولة اكثر حاجة تسيب لنا الطرقات صح. بالنسبة للعباد اللي تخدم راهي قاعدة تتشكى من الحاكم في الرامبوانات والخطايا ما نعرفش احنا، وهذا منتوج بلادنا. en tout cas احنا نحكيو على الحكاية هذه اكله شعبية، شنو هذه اكله شعبية، يلزم الناس تتحرك معناها وتاكل الشنوه والعباد تجي تشري خاطر الشنوه معناها الاسعار نتاعها سنة متناوله معناها ينجم الزوالي يشبع بالشنوه يا خويا. وهذه الكلمة الاخرانية يا خويا، نطلبوا من رئيس الدولة يا خويا يشوفوا وينظم لنا القطاع هذا ويرحم والدين والديكم الناس الكل.